والله العظيم راني نحلف ونعاود، ما كاش حاجة تحلفني وعلى حاجة تافهة باش نحلف عليها. ما كنت ماكله حاجة ولا شاربه حاجة باش زعما تقولوا بلي راكي anormale وما على باليش، ولا ما كنت ماكله حاجة ما كنت شاربه حاجة، عادي. من بكري déjà نشفى روحي نتصور هكا في الثلج، من كنت صغيرة نتصور هكا في الثلج، من كنت صغيرة يطيح الثلج نتصور هكذا، نخرج هكذا. مبرر، انا حلفت، اللي يحب يامن يامن، اللي ما يامنش يخبط راسو على الحيط. والله العظيم انتم شفتوا رواحكم مهرهرين، ما تقدروش تخرجوا، لازم تلبسوا وتكبطوا، ولازم تلبسوا وتحلسوا باه تخرجوا. انا normal عادي.